المملحات اللي راح ديروا بهم حاله في شهر رمضان الكريم، مقرمشين من برا ومعمرين من الداخل، وركزوا لي على التفرميج، يجوا بزاف بزاف ابنان، مقادير جد مضبوطه وحشو بزاف هايل اقتصادي. يلا بسم الله. عندي 2 كيسان تاع حليب يكون دافئ، ملعقه اكل سكر، نص ملعقه خميره الخبز، نخلط المكونات، ملعقه تاع زيت ونص ملعقه ملح. نبداو نضيفو في الفرينه الكاس الاول نص كاس خميره الحلوى، نديرو 2 كيسان مبدئيا نخلطو بفوي. هاد 2 كيسان تاع الحليب اللي الوزن تاعو 220 ملي، رفدت لي 4 كيسان فرينه. نضيف الكاس الثالث ونبدا نجمعو في المكونات. لازم لاباط تاعي تكون تتلصق هكذايا، نخلوها تخمر بجي ونجوزو للحشو. عندي حبه بصل قطعتها مربعات صغيره، ندير لها الزيت كميه معتبره، نضيف الفلفل الاسود نقليها مليح. عندي حبه طرشي هكا قطعتها قطع صغيره، نزيد نقليها مع ربع صدر تاع دجاج. هذه هي. نضيف ملعقه فرماج ونفرمجوها هكذا حتى نتحصلوا على هاد القوام. نخليها تبرد، نجوزوا العجينه نتاعنا. كنت شكلتها كريات يكونوا كامل نفس الحجم قد حبه البيض. الحشو تاعي راه بارد، نقدر نعمر الكرات نتاعي. بعد ما كنت ابسطها ندير لها قطعه من الفرماج، زيتون هكايا وفرماج شيدار، ونبدا نغلق بهذه الطريقه كيما الشكل اللي بني على شكل الكره هكا نشكلوهم. عندي كميه من البيض، درت لها شويه في الكحل والملح ولا شابلور هذا نتاعي، ونجوزو للمقلاة نقليوهم على نار تكون متوسطه، ما نخلوش النار تكون شعله بزاف هكا باش يطيبونا في قلبها. نحمرهم لي كوتي كامل، وشهيه طيبه وشهيتكم في الجنه ونعيمها.